بصراحه انتوا بسطتونا قوي النهارده ولونا احلى الوان واحلى حاجات لونناها. جينا النهارده اتعرفنا على حاجات كتير جدا جميله، واحسن حاجه بتحصل ان احنا لما بنسال حد على حاجه بيجاوبنا عليها وبيعرفنا اكتر. وتعرفنا على الزراعه زمان جدا، فما كانش في اي ادوات صناعيه او اي حاجات استعملوها في الزراعه. استفادوا بالالعاب، فهي في استفادات رياضيه، واستفادوا تواجدهم مع بعض، ودي طبعا استفاده اجتماعيه. انبسطنا النهارده ان احنا جينا يوم في ترفيه ثقافه عشان خاطر نتعرف على حضاره بلدنا، لان دي حاجه احنا نتشرف بيها كمصريين. وبتمنى ان المدرسه تعمل لنا رحله تاني لاماكن مختلفه اثريه عشان نقدر نطلع او نبقى واعيين للحضاره المصريه اللي نشروها الفراعنه زمان. اتفرجوا على حاجات اللي ما كانوش يعرفوها اساسا ولا كانوا يعرفوا عنها اي حاجه. هي فرصه حلوه، يا ريت تتكرر تاني موضوع الرحلات دي، لان هي بتديهم طاقه ليهم وبتديهم نشاط وحب المدرسه اللي هو ساب المدرسه، فالمجال ليه ان هو يحبها. وانا فرحانه جدا جدا ان انا جيت وبلعب وبتدرب وكل يوم بلعب. عايزه اليوم ده يتكرر تاني كل يوم. أنا نفسي اليوم ده يتكرر تاني.